فوق. اديني ظهرك. لا اقف خليك واقف. الكتف ده اعلى بكتير، وده لوح الكتف ده بارز من ورا عن ده. ده بص ده تمام. ده كده ده. بس لو حارس مرمى فهتلاقي معظم الترايات هي هي كام كده صح؟ نام على وشك. ماشي. في رجلات ولا لا؟ الشمال رخي بالظبط. ثبت بقى رجلك على الوضع ده بس. حلو رخي. ماشي ماشي. رخي. نام على جنبك الشمال بعد اذنك. الثانية حلو ده. حط ايديك هنا. هات ده كمان بس. رخي ده. شدد نفسك شوية انت. هات ايوه. احساسك وبعد مزج ريحتي من هنا. حط ايدك في وسطك. زق ايدي بكوعك لورا. ممتاز. الناحية التانية. عسل. حط الاتنين ورا راسك، شبك ايدك في بعض، وطي راسك لتحت، رخي كعانك الاتنين. كمان رخي كوعك خالص. تعالى بقى معايا، رخي نفسك، سيب اعصابك. لا لسه. سيب اعصاب ظهرك خالص كده كأنك هيغمى عليك. تعالى بقى معايا، تعالى ايوه. نام على ظهرك اللي راسك عندي. ارجع ورا سنة. انزل. ثانية واحدة. خذ بالك. انت خلصت؟ ماشي بعد اذنك الجروب. عندكش أي مشاكل مع الكحول؟ لا. ارفع راسك، نزل راسك. دي كده انا شايل همها. ليه؟ ما تشدش نفسك. لسه شوية. لسه. لا لسه.
شكرا يا كابتن. ماشي، نوع على وشك. ماشي، رخي رجلك بس ثبتهم بعضها ده. ماشي، اتفضل يا كابتن.